منذ ما قبل الاستقلال عام 1943 حتى العام 1975 بنى البيارتة مسلمون ومسيحيون مدينة نموذجية فيها أرقى المدارس والجامعات، أكبر الشركات، أجمل المنتجعات والفنادق والمراكز السياحية، وأروع الشوارع وأنظفها وأكثرها أناقة من شارع التباريس إلى سرسق إلى البسطة، حيث عاشت نجاح سلام ومحمد سلمان وحسن علاء الدين شوشو. فالمصيط بصائب سلام وسقاق البلاط حيث ولدت وترعرعت السيدة فيروز، وشارع حمد والجميزي والمزرعة وغيرها، كان لكل شارع شخصيته الخاصة الجميلة المحببة والملفتة، وفيها تعايش أتباع كل الديانات والمذاهب والثقافات والحضارات، وتعاظمت السياحة، وغالبا لم يبقى سائح عربي أو أجنبي إلا وزارها مندهشا غير مصدق مما يراه. أذكر تماما وقوفهم متأملين مندهشين بسطات سوق الفرنج أول سوق أياس، وكيف توجد فيها جميع أنواع الفاكهة الموسمية وغير الموسمية، وعند بركة العنتبلي لما تحويه من أطايب ملونة بجميع الألوان. كذلك مسابح ومنتجعات السان سيمون والسان ميشيل والفينيسيا والسان جورج والكوت دازير والخلدي، ومطعم يلدزلار حيث المازة أي المقبلات من 45 صحن بسعر 42 ليرة. كان النسوة يخرجن قبل الغروب لغسل رصيف المنزل، وتعبق الشوارع برائحة الياسمين والفل المنبعثة من حدائق المنازل. هذه بيروت الجمال، بيروت الثقافة، بيروت أم الشرائع، بيروت التياترو الكبير والمسرح الوطني، بيروت الصمد البحصلي والعريسي، بيروت العيش الفطري البريء، بيروت درة الشرق، وعن جدارة استحقت لقب سويسرا الشرق، بيروت الجامعة والمدرسة والثقافة والعلم والأدبيات والعادات الحضارية، بيروت الدولار بليرتين وربع، بيروت قهوة الحاج داوود والبحري، بيروت مرحبا جار يسعد صباحك، بيروت يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، بيروت الله يرزقك خيي بحسنة ولادك، بيروت كيفك حبيبي سلم على البابا يا عمو، بيروت خلي عنك يا عم أنا بحمل الكياس عنك وبساعدك، بيروت غض البصر، بيروت افساح الطريق أمام المارة، بيروت أنا استفتحت يرضى عليك روح اشتري من عند جاري بعد ما استفتح، بيروت إخراج أموال الزكاة سرا ومساعدة المحتاج طوعا، بيروت الزيارات وصلة الرحم والاحتفال بالأعياد العيدية وزيارة الكبير والقريب العم والخال والعم والخالي، بيروت شارع الحمرة والقهوة والجريدة وجمعة المثقفين، بيروت ملجأ كل مظلوم ببلده، بيروت الحرية المسؤولة والصحافة الرصينة، بيروت نزار قباني ويا ست الدنيا يا بيروت، يا ست الدنيا يا بيروت.